السلام على من غسله دمه وشيبه قطنه ونسج الرياح أكفانه والقنا الخطي نعشه وفي قلب من والاه قبر السلام على الشيب الخضيب سلم على الحسين. هذه الليلة الأرواح ترفرف على قبة الحسين. السلام على الشيب الخضيب السلام على الخد التريب السلام على الرأس المقروع بالقضيب. يا أبا عبد الله قم جدد الحزن في العشرين من صفري ففيه ردت رؤوس الآل الحفر. قم جدد الحزن في العشرين من صفري ففيه ردت رؤوس الآل الحفر. يا زائري رحمك الله يا سيد هاشم يا زائري بقعتين أطفالهم ذبحت فيها خذوا تربها كحليا إلى البصر ولهفتاه لبنات الطهر يوم رنايت إلى مصارع قتلاهن والحفر. ماذا صنعن يا سيد؟ قال رمينا بالنفس من فوق النياق على يا اقرأ وياي تلك القبور بصوت هائل ذعري فتلك تدعو حسينا وياه يا لاطمة
منها الخدود ودمع العين كالمطر. وتلك تناديه وجداه وأبتاه. لا تخلين أحشمك هالليلة ليلة مصيبها. وتلك تنادي ويتمى في الصغر. شلون حال زينب يا سيد؟ قال فلو ترى وأم كلثوم مناشدة يين والهوى تيلثم ترب الطاف كالعطر. شنو عندك يا زينب؟ يا دافن الراس عند الجثة تحتفظوا بالله لا تنثروا تربين على قمري. رشوا على قبره ماء فصاحبه معطش بللوا أحشاه بالقطر. بعد تحمل هالبيت لا تخرجوا أسهما في جسمه نشبت. يا سهم تنشد عنا الحوراء زينب، سهام كثيرة التي أصابت جسد الحسين. خوفا يفور دم يطمو على البشر. لا تدفن الطفل إلا عند والده فإنه لا يطيق اليوت في الصغر. بعد لا تدفنوا عنهم العباس مبتعدين فالرأس عين جسمه حتى اليدين بوري. يا راجعين السبايا قاصدين إلى أرض المدينة ذاك المربع الخضري. ويا زينب ويا زين العابدين، خذوا لكم من دم الأحباء تحفتكم وخاطبوا الجد هذه تحفة السفر. بلرد نشدك ما يا شربت يا دفان بخيت قلبا لو دفايا تحسين عطشا. بالله يا دفان الولي يردن علي عطشان خيل شرايا بقطرة مي. قبل اندفنت جايان بخيت البنية بل كترد روحا تراياه مات عطشان.
وإذا اسمع زينب يا نازلين بكربلا هل عندكم صوتك يا نازلين خبر بقتلنا وما أعلمها ما حال جثة ميت في أرضكم بقي ثلاثا لا يزار مقامها بالله هيل وريتموها في الثرى وهل استقيرت في اللحود رمامها انت جاوب زينب ما غسلوا يوم الطفوف ولا مدوا عليه رداء